Très important. ياك donc سمعوا واش يقول هو يشكي يقول لك. C'est-à-dire تاع les méthodes d'ouvrage les ما همش يديروا في ال cahier des charges. في ال cahier des charges ولاو يحطوا uniquement. Parce que هذا il est devenu interdit dans les espaces publics. Pour l'imbrication تاعه. Parce que l'imbrication من بعد c'est facile de. Non non، ما ينقلعش كيما عندك des plaques كبار، ما كاينش واحد يمشي. هذا d'accord، هذا. ما ينجمش يترفد هذا او مخدوم علاه. هي صح. وقت كان ممكن des problèmes، mais هذا من تمشى فيها شوف عندك تمشى ها شو يطبع عندك، c'est pas tapis. خدموا به. ما ولاوش يديروا، ما ولاوش. كاينه instruction، oui. Généralement من 2019 ولاو نحاو. Mais نعطيك مثال، ممكن اسيدي واحد الوقت. كي راكم؟ لاباس؟ كاع خويا كي نديرو لها؟ كي نديرو لها اليوم؟ جمعة جمعة. إيه؟ تشوف هنا. على هذا ال produit.